حبني بلا علم، ما يدري بيا شيعية. مدري منو قنعه حرام، وانا قالوا لي الداعش ينطي سبية. ما فهمت على شنو يحجون. انا اللي اعرفه كنا مسلمين، ليش الطائفية؟ ما حد اقتنع بالموضوع، وكلها قالت منتهية القضية. مذهبك مختلف عنا يا بنية. ما استسلمنا ونحاول نغير واقع أصبحنا إلى ضحية. والله قلبي ما له دخل بالخطة السياسية. بعتوا وقسمتوا بكيفكم القاع، تحرموني منه أنا شعلية. لا أنا ولا هو اعترض عن النهب والبوق، والعراق كله انطيناه هدية. أنا أدري التفرقة ليش، وعلي ترهبهم وقفتنا سوية. خربوا جيل باختلاف الديانات، ومفهوم عندهم ذبحة لو غير قومية. أنا أذكر النجار مسيحي والسلام واجب بيناتنا يومية. حتى بالعلم اختلفت الآراء، يا علم ينرفع بالأول ياخذ الأفضلية، ويا عراق علمك صار بس شعار نرفع لو طاح شهيد وهاي هي.